بسم الله الرحمن الرحيم. من خلال برنامجنا صوت الحياة النهارده في مؤتمر ملكات الجمال والموضة، مؤتمر النجوم النهارده بتتلألأ في سماء القاهرة. ممكن حضرتك تعرفيني معاكي رنا الجبالي، مذيعة في ماسبيرو. طبعا دي مش أول مرة أحضر فيها المهرجان، أنا دايما باجي المهرجان لأن أستاذ علاء أخ عزيز، ودايما بشوف ان هو بيعمل مجهود جميل جدا ومجهوداته كلها ناجحه، وفعلا بيقدر ان هو ينجح اي مهرجان بيقوم بيه، وبتمنى له كل التوفيق يا رب. احنا بنشوف الماده اللي بيقدمها ماده الناس حباها، كل الناس بتحب تتعرف عن الموضه، الاكسسوارات، المكياج، الجديد. هو دايما بيجيب لنا الجديد معاه مما لا شك فيه. خلينا نقول مش ان هو بيستعرض الموضه، خلينا نقول ان هو بيفتح باب لكل مصمم ازياء، لكل واحد عنده الموهبه ان هو يعرض موهبته، وان الناس تتعرف عليه وان هي تعرف الموهبه بتاعته. وده اوقع بكتير من ان احنا بنعرض مجرد عرض ازياء فقط لا غير، او ان احنا بنعرض موضه. الاهم من ده ان احنا نعرض الكوادر الجميله اللي موجوده، اللي ممكن تكون مش واخده حقها، وان المهرجان بيديها الفرصه ان هي تظهر وتوري للناس كلها موهبتها جميله. يعني احنا مع حضرتك ان المهرجانات فعلا بتخلي ناس ملهاش ظهور او محدش يعرفها فجأة بتنتشر وبيبقى لها مكانتها في المجتمع. انا مش مع كل المهرجانات، لا يعني، بس انا مع بعض المهرجانات، مش هذكر اسماء، ولكن في بعض المهرجانات اللي فعلا بتكون عامله زي بوابه للدخول منها الى عالم المعرفه والى عالم الشهره، وبتساعد ناس كتير جدا عندهم الموهبه، سواء كان موهبه في تصنيع الملابس او في تنسيق الملابس او حتى في يعني الشعر، ان هم يعرفوا. بيدي فرصه لكذا حاجه تطلع وتنتشر وفعلا تطلع بمنتجاتها للافضل. بالظبط كده. وفي مهرجانات تانية بتبقى مجرد ان هي دعايه، ولكن مع استاذ علاء انا بلاقي فعلا ان مهرجاناته مفيده جدا. وعرفيني معاليكي. بسم الله الرحمن الرحيم. الكاتبه والشاعره سهام حلمي. النهارده المهرجان جمع كوكبه من النجوم اللي الناس بتحب تتفرج على التلفزيون عشان تشوف النجوم. احنا النهارده في وسط النجوم من غير تلفزيون. قولي ايه معاليك وحضرتك شاعره؟ انا النهارده سعيده طبعا ان انا في حضره وجود المرتاجي علاء المرتاجي. مبروك يا علاء، ان شاء الله دايما ازدهار وتألق كما عودتنا دايما معاك. وكل سنه انا مع علاء، كل سيزون انا مع علاء. بصراحه حد محترم جدا، كل مهرجاناته حاجه على مستوى عالي من الرقي واحترام الحضور، حاجه جميله جدا. واحنا كمان كأدباء او شعراء او فنانين اعلاميين كلنا ده بيعتبر. لا، سعاده وهنا يا رب. سعدت بيكم.